سي بون. بونسوار ا توس، عسلامة الناس الكل. في الفيديو هذا باش نشوفوا كيلكو سكري دي برو كيفاش تنجح الماركتينغ نتاع اي ايفينمون اون ليني، سورتو على الفيسبوك، باش تجيب العباد من بعد من دي بلاتفورم اون ليني كيما فيسبوك تجيبهم ريالمون للايفينمون الحقيقي. معكم علوان عواني، entrepreneur et expert en marketing digital et fondateur de l'agence Digital Branding. L'agence اللي تعاونكم باش ديفلوبيو l'activité commerciale et marketing تاع البروجي نتاعكم وتجيبوا اكثر كليونات غراس للماركتينغ ديجيتال. اليوم باش نحكيو في سوجي كريتيك اللي هو الماركتينغ نتاع لي زيفينمون. برشا ناس عندها اكبر مشكله تواجه فيها هو انه وقت اللي يعمل ايفينمون بارطاجيها سور فيسبوك ومن بعد باش يلقى بيان سور دي سونتين بارفوا دي ميليي نتاع ناس عاملين انتريسي اي بارتيسيبي، ولو جور جي نتاع ليفينمون سوا ما يلقى حد، بون سي رار مي اون جينيرال صعيب باش يلقى النومبر اللي كان في مخه. وهذه اكثر كا تصير مع اكثر العباد اللي تعمل الماركتينغ نتاع ليفينمونسيال نتاعها سور انترنت. المشكله ريالمون انه الناس هذه ما تعرفش اللي ليفينمون الماركتينغ نتاع اي ايفينمون يصير على 3 زيتاب. و اون رياليتي باش تجيب عباد للايفينمون الحقيقيه يكفي انك متريزي ليتاب الاولى برك، مي اكثر الناس يخدموا شطر البارتي الاولى وما يكملوش اهم بارتي. دونك نتعداو لي 3 زيتاب باش تنجم تنجح الماركتينغ نتاع اي ايفينمون سور فيسبوك. اول ايتاب هي ليتاب نتاع قبل ليفينمون. سي بون صنعت ليفينمون سور فيسبوك ولا سور اي بلاتفورم، بديت تعمل في البريباراسيون تاعك وتوا ليفينمون اي اون لين. اول خطوه تعملها هو انك باش تبدا تبارطاجي، باش تعمل سبونسورينغ، باش تظهر ليفينمون. لوبجيكتيف انه تخلي ليفينمون تاعك تتعرف لو ماكسيموم. هذايا شنو يعملوا الناس الكل بور لو مومون؟ يبداو بالليتاب هذه وتبدا الناس تحط بارتيسيبي انتريسي اكسيتيرا. وبيان سور ليتاب هذه وحدها ما تكفيش باش تخلي الناس يجيو لو جور جي تاع ليفينمون. علاش؟ على خاطر اكثر الناس بطبيعتها باش ترى بارتيسيبي ولا انتريسي، صاحبهم مازال انتريسي يحب هو زاد يعمل انتريسي تو سامبلومون، مي الماجوريتي نتاع العباد حتى لو كان هو انتريسي بالليفينمون سوا ما يعرفش بكوا يساجي، سوا مازال ما عندوش ريالمون لونفي بالرسمي باش يحضر ليفينمون. دونك في ليتاب الاولى بارتي 2 بعد ما تبدا تعمل في البوبليسيتي ليفينمون تاعك لازمك تبدا تعمل انيماسيون تاع ليفينمون. شنو لوبجيكتيف نتاع الانيماسيون؟ ونسميوها في الكسيك نتاعنا في الماركتينغ ريشوفمون تاع العباد اللي هي انتريسي بالليفينمون. في الريشوفمون هذا باش نعطيك كيلكو زاستيس، جوست دي زاستيس ما تبارطاجيوش ريالمون، ما يبارطاجيهم لك حد سو ديزون، خاطر هما لي سكري باش تخلي الناس هذيك تجي وتكون انتريسي برسمي بالليفينمون. في الريشوفمون هذاك باش تبدا تهبط كونتوني ابروبو ليفينمون، هو كونتوني باش يخلي الناس عندها اونفي تحضر ليفينمون. هذه واحد. دونك اش باش تعمل؟ باش تبدا تهبط دي زاستيس دو سوجي ابروبو تيم نتاع ليفينمون باش الناس تعرف وتفهم ابروبو ليفينمون. الحاجه الثانيه هو انه اي كليون باغازار ديما عنده دي زوبجيكسيون. وي ليفينمون اي انتريسون مي بيتيتر مش باهيه، بيتيتر البارتيسيبون هذاك مش باهي، بيتيتر الفرقه هذيك مش باهيه. دونك فما دي زوبجيكسيون دي كليون ا تريتي في البارتي انيماسيون. الانيماسيون هذه تصير من هات الكرياسيون للجور جي تاع ليفينمون. اذا تخدم الانيماسيون تاعك كوم يلفو ديجا باش تغارونتي انه باش يجيك نومبر تري انتريسون. هذه كانت البارتي الاولى في الماركتينغ نتاع ليفينمون. البارتي الثانيه هي لو جور دو ليفينمون. لو جور دو ليفينمون لازم تبدا تبارطاجي. فما ناس اللي هو كان انتريسي مي مازال ايزيتون، باش تبدا قبل لي بريباراسيون اون فوز اتون نستناو فيكم وتبدا تبارطاجي دي لايف دي بتي فيديو انه العباد بدات تحضر ليفينمون تاعك. peu importe راهو نحكي على ايفينمون، peu importe ايفينمون سي اون فورماسيون ولا ايفينمون سيمينير ولا ايفينمون حتى بون حتى كان باش تعمل ايفينمون peu importe ماشي بروفيسيونيل. دونك لو جور دو ليفينمون لازم تبدا تبارطاجي quelques contenus à propos de l'événement. من بعد تجي اخر بارتي في ليفينمون وهي دان بوين دو فيو. اذا انت انتربرونور تتفرج في الفيديو هذايا البارتي الاخرى هي اهم بارتي في ليفينمون. علاش؟
على خاطر في البارتي هذه اول حاجه باش تلم لي ستاتستيك نتاعك، قد تصرف بودجي، قد يجيك من بيرسون، اسكو وصلت لوبجيكتيف ولا لا. سيغ لو بلان كومونيكاسيون فما زوز حاجات لازم تعملهم. اول حاجه remerciement un peu de gratitude للناس اللي تبعتك بيريود ليفينمون، انت وقت اللي انت تعمل انيماسيون ليفينمون تاعك قاعده تجينا نوتيفيكاسيون والناس تتبع فيك، دونك ان بو دو غراتيتود ريميرسيمون للناس اللي تبعتك في البيريود هذيك نتاع ليفينمون اللي جا واللي ما جاش زاده. والبارتي 2 باش تاخذ لي ميور مومون اللي انت تحب تحطهم اون فالور وتعاود تبارطاجيهم لو في وسط ليفينمون ولا على الباج فيسبوك اللي خاصه بالبروجي نتاعك. واخر ايتاب بيان سور هي كلوتور، تعمل اناليز وستاتستيك للي صار في ليفينمون هذيك الكل باش تحسن في ليفينمون جاي. كانوا هذوما الثلاث ايتاب لي سكري باش تنجح اي ايفينمون سور انترنت، باش تجيب ريالمون العباد من سور انترنت للوكال نتاعك ولا لنهار ليفينمون الحقيقيه. كان عندكم اي كيستيون كالعاده السيري هذه نفكركم اللي هي سيري قاعد نجاوب على لي كيستيون اللي قاعدين يوصلوا لي على الباج بيان سور.